أنا بدور دائماً على الدافع، هو اللي بيمسكني راس الخيط. أنت عندك كل الدوافع لقتله. هالمهنة تبعنا أحياناً بتوصل فيك لحدود الهوس. القوانين كلام على ورق. تعال على الأرض وورجيني كيف بدك تطبق هالقوانين. الميزان مجرد شعار.